السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon خاوتنا، معكم خوكم غاني، بغيت برك ندير لكم فيديو. ها من نروح لازم يكونوا عندي المقانن. Bon هذا المقنين كيما تاخونا الكاجا كيما تاخونا حميد. هاي حميد خونا، هذه بربي ان شاء الله نديوها معانا. قعدت قلقت خاوتنا بلا مقانن، البحر، سخانة، الجو ما شاء الله. واش هو المقانن خاصوني، alors شريت واحد وبغيت ندير l'expérience هذه ان شاء الله. هاك تشوفوا في المقنين هذا خوتنا مازال مطاشي بالكحل. كي يكون المقنين كيما هاك مطاشي بالكحل تقدر تعلموا الغنى اللي تحبه. هاك تشوف فيه مازال مطاشي على صدره بالكحل، c'est-à-dire غدا و jeune. درك انا بغيت بربي ان شاء الله بغيت ندير خوتنا، بغيت ندير واحد l'expérience لا حب ربي ان شاء الله و حنا خاطينا تحراد هذيا. والله خاوتنا بغيت نقول لكم يا المقانن لهنا ما كاين مقنين. هدايا مقنين سقسيت عليه قال لك تاع الغرب. شوف قداش المسافات وحنا المقنن، ها الدنيا هذه كامله خاوتنا كان يدور فيها المقنين، كان partout له تلقاها. والشوك هذاك من هنا، هذيك كانت معمره الدنيا كامله يتبنات خاوتنا. راك تشوفوا هذا الجبل كان معمر بالكاليتوس، ها هو عاد ما يبانش، زبروه كامل، ها عاد ما يبانش خلاص. هاي ال château d'eau هذيك عاد تبان، ها هي ال château d'eau، هاي هاك الفوق كان معمر بالكاليتوس، الدنيا كاع تبنات لا معه. واش راح نقول لكم خاوتنا، بغيت نقول لكم بركه نقاسمكم هذه، بغيت ندير expérience لا صلحت ولا قدرت نطلعو معايا. بغيت ندي المقنين هدايا نربيه لهين عندي ونقارنو مع الحسون européen ونشوف الفرق. باه تسمى العبد كي يحكي على فرخ كي يقول لك ال parva تاعنا خير من الاخر، تسمى نقدر علميا كما يقول لك وتجريبيا. انا درك راح نجرب هذه الحاجه. ها ما شاء الله خيرت حسون مليح، ال bec تاعو طويل. انا نبغي الحسون ال bec تاعو طويل، هاو عنده ال bec ما شاء الله طويل، la taille aussi ما شاء الله. C'est normal، مازال حيلي، مازال sauvage كيما نقولوا. هاو الشوك اللي كنت نمدو انا بكريه، هادي خاوتنا الشوك هذا، هادي تكون كيما هكا الشوك هذا. شوفي لا دوك الشوكه واعر واعر، نحيلو انا الشوك هذا ونعطيه هادي. هذا الشوك ما شاء الله عبده برونزا شويه مع البحر، ونعطيه هادي aussi، هادي aussi فيها. راني قاعد déjà نمدو فيهم. هاي mouvement تاع عيد ان شاء الله تعيدوا ان شاء الله بالهنا، وان شاء الله الناس اللي ما عندهمش ان شاء الله aussi يعيدوا ان شاء الله ويفرحوا ولادهم ان شاء الله. واش راح نقول لكم خاوتنا، هذا واش بغيت نقسم معاكم. حنا bientôt في اجواء تاع العيد، بغيت نعطي لكم برك الحسون هدايا لا قدرت نطلعو معايا. بغيت نجرب l'expérience هدية. انا عندي الهين، عندي كيما يقول لك les chardons كاينين الهين. واش هو بغيت نسيي l'expérience هادي مع الحسون هدايا، مع الحسون هذا مع الاوروبي، ونشوف la différence خاوتنا. شغل وينه الغنا فما شكون اللي حار شكون اللي كوبلي مليح، باه كيعود يهضر على حاجه تسمى تجريبيا. ولا هنا فما حاجه مليحه. لهنا خوتنا عندكم نتوما الزهر، الحسون تدور به برا تمشي به. حنا لهين كلش interdit، ما تقدر تمشي به ما والو، تسمى الحسون ديما في الدار. ولا هنايا شوفوا ما شاء الله تخرج به برا. شوف كاين ناس عندهم ما شاء الله des مقانن ما شاء الله، واش هو يموتوا لهم يمرضوا لهم. كاين بزاف اللي مازالوا ما يعرفوش تربيه الحسون، كاين اللي يصدق حسون normal وشنو، كاين بزاف اللي ما يعرفوش. عاد شغل la mode، الناس كل عندهم الحسون لهنا. في الشرق الجزائري خوتنا presque شفت الشوك partout، مال في الشوك نشوفو نلقى ديما مقنين زوز. في الشرق الجزائري حسون ما كاين، حسون ما كاين. تروح لاي سوق يقول لك هذا الفرخ تاع الغرب، هذا فرخ تاع الغرب. علاه؟ خاطر ما حنايا. كي نربيو الحسون ما نعرفوش كيما نداويوه، قداش كيفاش نكوبليوه. كاين اللي عادوا يكوبليو ما شاء الله. وشن هو تسمى هذه النتيجة تاع الناس تربي الحسون وما تكوبليهش ولا يموتوا الفرخ او عاد انقرض عندنا. ما كاش خاوتنا. شوف الجبال، شوف الجبال ما شاء الله، شوف الجبال. الدنيا مازالت كاينه الخضوره. وشنو مع البنية ما تشوف والو. لهنا موالفها الحواشي هذوما كيما هاك تلقى الحسون. درك ما كاين والو خاوتنا، نقارد الحسون. ربي يسر برك الناس كلها تربيه خاوتنا. هذا شحال شريتو؟ شريتو ب600,000. شغل راح تشري كبش، بكري كنا نشريو الكباش ب600 700، والله شغل ناقص غير قرنه برك وتديه. بغاف شراح نقول لكم، هذه هي برك واش بغيت نقاسمكم خاوتنا. ان شاء الله تكونوا لاباس. واللي ما ريبونديتش على الناس اللي بعثوا لي سامحوني، راهو ما عنديش الوقت. déjà ال portable راح لي في البحر، وكنت هاز بالك نظره مش مليحة. عيطت في ال portable، السيد répond عليا وعطاني التليفون. واش هو التليفون قاسوه شوية véhicule، راهو ما يمشيش. على هادي عدت ما ندخلش بزاف. وهذه خوتنا، بغيت برك نقاسمكم مع الحسون هذا اللي شريتو. ها ما شاء الله، شوفوا ال bec تاعو هو مطاشي بال noir. هذا تسمى علاه شريتو مطاشي بال noir باه تقدر تحفظو. تسمى هذا مازال صغير، عنده même pas بالك شهر ولا قداه. هاك تشوفوا فيه، شوف هاو البوراس تاعو، شفتو ما شاء الله. المهم هذه هي خوتنا، بغيت نقاسمكم بركة هذه التجربة اللي باغي ان شاء الله نديرها، ولا قدرت ان شاء الله نديه معايا راهو نعتهولكم ان شاء الله. وان شاء الله تكونوا كل بخير، وان شاء الله ربي يدخل عليكم العيد ان شاء الله تفرحوا كل، و surtout خوتنا اللي ما عندهمش ان شاء الله، ان شاء الله وسيفرحوا ويفرحوا ولادهم. العيد عيد غالي بزاف، عيد ب6 5، الدنيا غلات. وان شاء الله واش راح نقولوا، ان شاء الله ربي يجيب الخير، وان شاء الله بلادنا ان شاء الله، نتمناو الخير لبلادنا malgré رانا عايشين في الغربة، نحبوا بلادنا. وشنو هو الله غالب، ربي ان شاء الله يجيب الخير ان شاء الله، وربي ان شاء الله ترجع كيما زمان. قاولنا على خير. وهاو الحسون او يبتبت يضرب بتفارو. هذا ساهل للتعلام درك، هذا تقدر تعلمه normal. هاو يبتبت هاك تشوف عندكم كلمة ما شاء الله. قولنا على خير خوتنا، السلام عليكم ورحمة الله.